مرحبا بكم معايا من جديد. كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين وتكون الامور ديالكم طيبه. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا الشباكيه. هاد الشباكيه كتجي لذيذه بزاف، لا في المذاق ولا كتجي مع اللكه والشيشه. غتعجبكم ان شاء الله بهاد الطريقه. ندوزو للمقادير. بالنسبه للطحين غنعمل انا كيلو الطحين، وكل واحد شحال ما بغى، يعني تقدروا تضاعفوا المقادير. انا نكتفي بكيلو الطحين. غنعمل فيه 300 غرام د الجنجلان. هيدا حمرته شويش في الفران، غير واحد شويه، ومن بعد طحنته بهذه الطريقه. هيدا عندي 300 غرام، اولا اللي كيعادل 4 الكيسان د اتاي بحال هذا، 4 عامرين. غنحتاج 2 المعالق كبارين د النافع، حتى هو نقيته وحمرته واحد شويه في الفران، ومن بعد طحنته وغربلته. عندي هنايا تقريبا 2 المعالق كبارين، اللي كيعادل واحد 30 غرام د النافع هيدا مطحون. عندي واحد البيضه، نص كاس د الخل كما كتشوفوا، ولا اللي كيعادل 60 مليلتر. كاس د الزيت، هذا د اتاي عامر. بالزبده عندي 2 الكيسان كما كتشوفوا، 2 الكيسان د الزبده مذوبه، ولا اللي كيعادل 300 غرام د الزبده مذوبه. عندي هنا واحد المعلقه صغيره د القرفه، ماشي عامره بزاف. شويه د الخميره، غير واحد راس د المعلقه. الخميره هذه د الخبز. غنعمل واحد شويه د الزعفران حر ولا الزعفران شعره، اللي بغى يستعملوا، اللي بغى يستغنى عليه يستغنى عليه، ولكن كيجيب كنصحكم به لان كيجيب المذاق غزال فيها، لكن كل واحد كيبقى على الذوق ديالو. عندي هنا واحد راس معلقه د السمن، ما تكونش السمن حاره. واحد شويه د الملح، واحد شويه د هذا الملون الغذائي قليل منه. وعندي واحد شويه هنايا واحد راس معلقه صغيره د الكوزه، كوزه الطيب محكوكه. وغنحتاج المزهر بيع على العجن. عيني ميزان حتى تجمعنا العجينه ديالنا، دائما كيبقى على حساب الطحين. اذا ندوزو دابا نبداو العمليه ديال العجين ديالنا. نجيب هادو جانبا. غنبداو في الاول بالطحين وهاد الجنجلان باش نخلطوهم مزيان. نزيد هاد الجنجلان، النافع، قرفه، الكوزه اللي عندي، هاد شويه ديال الكوزه اللي حكيت، ما نكثروش منها بزاف. نزيد حتى الملح وهاد الزعفران اولا الملون الغذائي. هاد الزعفران شعر عادي نحكو بين يدي شويش هيدا، باش شفنا ما كيتحكش من الاحسن نسخنوه شويه. صافي دابا غادي نخلط هاد المكونات هيدا. صافي دابا من بعد ما خلطتهم، دابا غادي نقوم باضافه الزيت وهاد الزبده. نزيد هاد
شويه السمن اللي عندي، شويه الخميره غير شويه باش ما تجيناش خمره، نزيد الخل، نزيدو البيضه صافي. دابا غنبداو نعجنو. صافي انا غنستمر بهيدا تنجمع كامله تكون لي عجينه وعندلكها شويه، ومن بعد نرجعوا ان شاء الله. من بعد ما عندلكها غنخليها واحد شويه ترتاح، على الاقل واحد 10 دقائق، ومن بعد نرجعوا ان شاء الله باش نبداو نشكلوه. ودابا كما كتشوفوا معايا من بعد ما دلكت ديك العجينه مزيان وشكلتها هيدا بهذه الطريقه هيدا، خليتهم يرتاحوا شويه اللي كتشوفوا. دابا غادي نبداو في التشكيل ديالها، ودائما ملي نهزو واحد القطعه نغطيو مزيان بالبلاستيك هيدا. دابا نبداو نطلقوا العجينه ديالنا، خليوهاش ترتاح بزاف، خاصو يبقى النهار سخون باش تجينا سهله في الخدمه. صافي دابا بتاعت هيدا رققتها بهذه الطريقه. نقدروا نستعملوا الماكينه كنعدلوا بها الكعاب والغزيزه معروفه. خاصو اذا كتعمل الكميه بزاف انا غنكتفي دابا غير بالمطلق ولا الدلك. وهاد الزياده اللي كتبقى لنا هاو كنعاودوها من جديد، كنعجنوها وكنخليوها ترتاح ونخدموا بها. غنشكلوا هيدا مربعات. بالنسبه للشكل الاولاني غنعملوا فيه 5 الفتحات. انا هاد عملت فيها 4، نوري لكم الشكل الاولاني خرج لي فيها 4. غنهزو وحده ونخليو وحده، او نهزو اخرى ونخليو وحده اخرى، ومن بعد هاد القنيتات هادوما بجوج غنشركوهم بهاد الطريقه. من بعد غنقلبوا هيدا. هاد العمليه من نجيو نقلبوا من الاحسن نعملوها فوق سطح العمل هيدا. اذا جاتنا شي زياده هنا نزولوها بحال هيدا الشكل كيجي. صافي نبداو ننزلو فشي صينيه هيدا اللي غنخليوهم فين يرتاحوا قبل ما نبداو نقليوهم. نزيد معكم واحده اخرى كما قلت لكم هذه فيها 4 الفتحات. نهز واحده ونخلي اخرى، نهز اخرى ونخلي اخرى، ومن بعد هاد غنشركم هيدا مع بعضيتو هاد القنيتات، ومن بعد القلبه بهذا الشكل باش تجينا بحال الوريضه. صافي وكنتكيو على هاد الجوانب بحال هيدا. بالنسبه للشكل الاخر اللي فيه 5
قلت لكم قطعت فيه 5 فتحات. هذا ساهل حتى هو. غنجيبو هاد الجوج د الشرائح غنعملوهم على هاد الجوجه هادو، ومن بعد هاد جوج الشرائح اللي بقاونا عاوتاني غنعملوهم لهاد الجهه هادي بهاد الطريقه. صافي غنشكلوها هنايا فوق سطح العامل هيدا. غنشدو هاد القناه نجيبوها للوسط هيدا هاد الشكل هيدا ما كتشوفوا معايا. كنظن واضح. نزيدو واحده اخرى. هاد الشكل هذا، هاد الجوجه فوق هادو، من بعد هادوما عاوتاني هيدا. سهله العمليه. كنعملو بهاد الطريقه وغنشدو هاد القناه صافي. وهاد اللي في الوسط غنجيبوهم لهنا هيدا هاد التشكيل هيدا. ودابا كما كتشوفوا معايا انا رجعت دابا بديت كنقلي. ها هي عملتهم في الزيت. الزيت تكون متوسطه ما تكونش سخونه بزاف. عندي هنا وجدت العسل، ها هو انا سخنته، وعندي شويه د اللوز ايفيلي اللي غادي حتى هو غنزوق به، وعندي الجنجلان. دابا صافي من بعد بدات كتحمر كما كتشوفوا معايا. هي طابت. غنزولوها نعملوها في العسل. غير بشويه باش ما تهرش، انا كتجي هشيشه بزاف. دابا نبدا نعمل الاخضر حتى هي عافن. صافي انا غنستمر هيدا في القلي ونعسلو، من بعد نزوقهم بشويه د الجنجلان وهاد اللوز ايفيلي اللي عندي. المهم اللوز كيبقى اختياري اللي بغى يعملو. تقدروا تكتفيو غير بالجنجلان. اذا نرجع لكم ان شاء الله من بعد ما توجد. وكما كتشوفوا معايا هذه هي النتيجه النهائيه ديال الشباكيه ديالنا. هي كيفاش جات، غزاله منظر ولا مذاق. فيها واحد المذاق رائع جدا، غيعجبكم ان شاء الله. جربوها بهذه الطريقه. صافي من بعد ما قليتها عسلتها وزوقتها بشويه شايده كما كتشوفوا اللوز ايفيلي.
وهادما اكتفيت بالزواق ديال الماء بشويه د الجنجلان بحال هاد الشكل هيدا. وهادما كما كتشوفوا معايا هما مزوقين باللوز ايفيلي وشويه د الجنجلان حتى هو. كتجي غزاله وكتجي معلكه كما كتشوفوا. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. هاي كتجي من الداخل تعليكه وكل شيء وشاربه العسل. وكل ما بغيتوها تشرب العسل تخليوها في ملي تزولوها من الزيت تخليوها في العسل بزاف. هاي كما كتشوفوا شاربه العسل ديالها ومعلكه. كل ما خليناها في العسل عاد شربنا العسل زايد. وكنتمنى تكون الوصفه ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم وما تنساوناش باللايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والعائله. وإلا كنتو كتشوفوا القناه اول مره ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. والى اللقاء حتى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.